السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم عائلة الجميلة في كل العالم. حلقة إعادة إفادة. تحدثت في حلقة سابقة عن أن الحليب سم قاتل، وكنت أقصد الحليب البقري، وليس من عادتي أن أقف وأعيد ما قلت، ولكن وصل لوالدي كثير من الرسائل المزعجة جدا له وأصابته بالحزن من أساتذة زراعة جامعة القاهرة. تحدثوا بشكل علمي وغير علمي. سأعطيكم الرسائل وسأرد رد علمي تماما. خلاصة الحلقة: الحليب البقري سم قاتل للكبار والصغار. دي لعائلة فكر تاني في كل العالم. من أراد أكثر، من أراد أدلة، من أراد أن ينتظر معنا، أهلا وسهلا. هذه رسالة مني لوالدي بالحقائق العلمية، وكل الأبحاث هتلاقوها في المصادر تحت. أنا كريم علي في حلقة مختلفة، علم 100%، وجميع المصادر موجودة تحت في الروابط. نتقابل بعد الفاصل، يلا بينا. بنا نرقى لفكر ثاني، هيا بنا نرقى لفكر ثاني. أهلا بكم. ما هي الرسائل التي وصلت لوالدي؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما جاء في هذا الفيديو كلام خطير لأنه يمس صحتنا وصحة أولادنا. رجاء من يتصدى للرد على ما جاء به أن يرد بشكل علمي موثق، بلاش الردود والاتهامات العامة، تحقيقا للمصداقية. دكتور رمضان، أستاذ دكتور رمضان عبد القادر، أستاذ الحشرات الاقتصادية. أستاذ دكتور شريف أنيس: يا ما ردينا، وليس من المنطق أن نرد على التهريج والخلط وشغل البلوجرز اللي مفيش عليهم كنترول. يا ريت إحنا ما نشيرش الكلام ده اللي من النوعية دي. والدكتور أحمد متولي عامل موقع يفند هذا الكلام الفارغ ده، لأن نوعية الناس دي للأسف منتشرة، وللأسف أكثر أن في ناس بتصدقهم وبتنسى ان ربنا قال ان عن اللبن سائغا للشاربين باستثناء نوعية محدودة جدا عندها حساسية اللاكتوز. ودي اول نقطة هرد عليها. ما زال الكلام للاستاذ شريف انيس، استاذ دكتور. للاسف وسائل التواصل اصبحت وسيلة للتضليل والحروب التجارية المعروفة والديرتي بيزنس بين انواع اللبن وقصص الكوليسترول، واغلب الكلام يبدأ بجملة صحيحة ثم يدس السم في العسل، وهاتي مشاهدة وإرهاب الناس وخاصة الأمهات وخوفهم على أطفالهم. زي بالضبط تأجير أطباء للتشهير أو للترويج بعض الأدوية، وكذلك استئجار بعض المشوهين ويلصق به لقب خبير تغذية، وهو أنا بسميهم عجلتية الإنترنت، زي بالضبط الدجالين بتوع رد المطلقة وجلب الحبيب. أستاذ دكتور شريف أنيس. سمحت لنفسي أشوف دقيقة من الفيديو الكابتن اليوتيوبرز، رغم أني شفته زمان وسلخته. صدمت بمعلومة واحد جاهل ان اللبن وسط شديد الحموضة 6.2 يضر المعدة. طبعا اللبن حمض خفيف 6.6 ولا يضر المعدة، بالعكس له بفر اكشن مريح للمعدة. البفر اكشن دي موتت ناس كتيرة بالسرطانات، هرد عليها. وفورا قفلت الفيديو لاني احترم عقلي ولا احترم هذه الشخصيات المغرضة التعبانة، واللي شكله اتحدى يكون دكتور، خاصة ان السي في الجبارة بتاعته طول متخرج من 21 سنة وشكله لا يتعدى اوائل الثلاثينات. الحمد لله كمان شهر واحد هيبقى عندي 45 سنة، لاني اطبق ما اؤمن به، واطبق ان الحليب سم قاتل. الأخ العزيز الأستاذ رمضان، كل هذا الكلام كما تفضل الأستاذ شريف أنيس وذكره لا يتعدى دعاية شخصية على وسائل التواصل الاجتماعي، وأرجو من سيادتك أن تسأله عن بحث واحد منشور في مجلة علمية ذات بير ريفيود كوميتي. 300 بحث موجودين في المصادر. مذكور أي ادعاء بالنسبة لحقن الدواجن. أنا شخصيا أعتقد أنه دجال من أنصاف المتعلمين، دكتور فريد ستينو. انا دخلت دكتور احمد متولي، انا دخلت كتبت له انا مستعد ادخل معاك في مناظرة علنية لاثبات عكس كلامك بالوثائق. هذه طبعا والدي بقى يعني بيقول لي دي الردود اللي جات لي فانا قلت له يا والدي، طبعا توصية والدي وردك: نحترم الألقاب ولا تنقص من قيمة الناقد، وتعطيه المعلومة الصحيحة لإسكاته، واجعلها لله تعالى حتى تأخذ ثواب نشر العلم بالتواضع الذي يحبه الله وتعالى، وأتمنى التوفيق من الله تعالى. دي الرسائل اللي حصل، وده اللي خلاني أعيد الموضوع من الأول. النهاردة هتكلم 1 2 3 عشان ما ضيعش، كفاية النص الأولاني ضاع في ما لا فايدة منه.
حساسيه اللاكتوز البريتش نيوتريشن فاونديشن بتقول ان بعد سن السنتين 70% من البشر عندهم حساسيه لاكتوز. واحد، اي حاجه هقولها النهارده المصادر تحت nutrition.org.uk. دكتور اللي بيتكلم او الاستاذ اللي بيتكلم على البفر افكت، ربنا خلق الحمض المعده ومن 1 ل3 شديد الحموضه. كون ان حضرتك تعمله بفرنج وتقلل حمض المعده ده، اول ما حمض المعده يقل الميكروبات تزيد، البروتين ما يتهضمش، ما تديش العلامه الصحيحه انه لما يخرج من المعده ان ده مهضوم وحموضته كويسه فشغال الانزيمات، لا يمتص المغنيسيوم والزنك والحديد والكالسيوم وفيتامين د، لا يمتصوا في حمض معده ضعيف. فالبفرنج افكت ده ودى ملايين البشر الى السرطانات ونقص المعادن والفيتامينات. تمام. طبعا احترامي لكل التخصصات، ولكن يعني كيف لاساتذه زراعه يتحدثوا في الطب البشري؟ انا معايا دكتوراه في السموم، انا لا افهم في الزراعه ولا افهم في الالبان كيف ازيدها او في الابقار او في يعني في الزراعات، افهم طب بشري. ولذلك يعني اين لكم الطب البشري؟ أكمل الموضوع. سنة 1997 اتعملت دراسة 12 سنة واتنشرت في الأمريكان جورنال أوف بابليك هيلث على 77,761 سيدة. وجدوا إيه؟ وجدوا إن لا علاقة بين الكالسيوم اللي في الألبان وإن العظام تبقى أقوى، بل بالعكس هنعرف قدام إن ده اللي استخدم الألبان أكتر زادت فيه نسبة الكسور أكتر. اتكلمت دكتورة إيمي لينو، دي مديرة التغذية في الريسبونسبل ميديسن ان واشنطن دي سي في امريكا. قالت ايه؟ قالت ان كل ما نعتاد على الكالسيوم من الالبان زادت نسبة الكسور في حياته. نقطة تانية، البوفين جروس هرمون، يعني لو وجد هرمون نمو من البقر ودخل الجسم البشري، اعتقد ان دي علاقة واضحة لرفع الانسولين وزيادة السرطانات. دي حاجة مش ولو ان المصدر موجود تحت. في السويد اتعملت دراسة ل20 سنة، لقوا ان السيدات اللي بيشربوا 3 كوبايات في اليوم لقوا ان الوفاة بتزيد للضعف. يعني لو انا شربت 3 كوبايات في اليوم 20 سنة، لو نسبة الوفاة 10، لو الناس دي هتموت 10% منهم، لا هيموت منهم 20%. الدراسة تحت، وعدد مهول 61,000 ست و45,000 راجل. يعني مش عدد قليل. الناس دي لا يمكن نقول الكلام ده صدفة ان كل كوباية تزود نسبة الوفاة بنسبة كبيرة. كل كوباية كل يوم تشربها تزود نسبة الوفاة اكتر واكتر. ليه بقى؟ قالوا البحث قالوا لان عبارة عن السكر اللي في اللبن او في الحليب البقري بالذات، ده اسمه لاكتوز، اللي هو ما عندناش الانزيمات. ربنا خلق الطفل سنتين عنده هضم لاكتوز الام، وبعد كده ما بياخدش لبن فاللاكتوز بيروح. لا، في ناس مصممة تكمل اللاكتوز ان هو بيكمل 30% من البشر، و70 خلاص دوره راح، والا كان زماننا بنرضع من امهاتنا لغاية دلوقتي. فلقوا ايه؟ اللاكتوز ده عبارة عن جلوكوز وجلاكتوز. الجلاكتوز ده، السكر الجلاكتوز ده لو اتحقن للحيوانات تموت. 1. 2. الجلاكتوز بيعمل سيفير انفلاميشن في الجسم، بيعمل التهابات لا حصر لها. وعلى فكره انا دخلت في الموضوع على طول، حضرتك روحوا هحط لكم رابط الحليب سم قاتل، وهحط لكم كثير من التعليقات دلوقتي عن الشاشه. عندي اكتر من 15 او 20 الف بني ادم ما خفش من الحساسيه الصدر والاكني والامساك وانتفاخ القولون والجيوب الانفيه والصداع المزمن ونقص الفيتامينات والمعادن وعسر الهضم الا لما بطلوا الحليب. الناس دي نقول لهم ايه؟ نقول لهم ايه؟ ودول بالغين، ده لسه هتكلم على الاطفال. فده الجلاكتوز. وعلى فكره عشان كده لو عملنا اجبان، البكتيريا اللي في الاجبان تاكل اللاكتوز اللي هو فيه جلاكتوز، فالاجبان ما تاثرش زي شرب الحليب اللي هو جلاكتوز صافي. تمام؟ حاجه تانية، ليه كندا شالت جميع توصيات بالألبان؟ يعني كندا من أكبر المزارع في العالم للألبان. ليه شالت التوصيات في التغذية إن احنا نشيل كل الألبان من التغذية؟ سألوا نفسكم. البريتش كونسل اوف كانسر سنة 2015 راح السويد، ولقى السويد معروف قوي ان في ناس ما بيهضموش اللاكتوز، فما عندهمش اللاكتيز، اللبن بيتعبهم فبطلوا لبن. لقوا الناس دي اللي هي اكتشفوا حساسيتهم من صغرهم وما بيستخدموش لبن خالص بيعيشوا اكتر
وسرطانات الاوفري اللي هو المبايض، وسرطان اللنج اللي هو الرئه، وسرطان البريست اقل بكتير قوي من الناس اللي ما ظهرش عندهم حساسيه لاكتوز وبيشربوا لبن طول عمرهم. الناس دي نقول لهم ايه؟ حاجه تانية بقى في سنه 2015 ودي رهيبه، الرساله دي انا نفسي رهيبه على فكره. كل المصادر دي موجوده في الفيديو الاولاني، ولكن الاساتذه قالوا مش قادرين نكمل نسمع لان ده مجرد دجل. لقوا ان في ايبيجينيتك امبليفاير، يعني اللبن الحليب ده ايبيجينيتك امبليفاير للاف تي او ميدييتد ترانسكريبشن. ايه يا دكتور الكلام المعقد ده؟ الاف تي او ده فات اند اوبيزيتي اسوسيشن، جين كده في الجسم لما يعمل له امبليفاير، يعني لما يزيد الحليب يزوده، فلما الاف تي او ده يزيد الاكسبريشن بتاعه يزيد، يعمل ايه؟ يعمل سمنه وديابيتس نوع تاني اللي هو السكر نوع التاني. لقوا فعلا الافكت بتاع الحليب بيزود الاف تي او اسوشيشن. طب يعني اهو ده في الجينات بيأثر على الايبيجينيتك ما فوق الجينات. النقطة اللي بعد كده ودي برضو رهيبة قوي، الفيدريشن اوف امريكان سوسايتي اوف اكسبيرمنتال بيولوجي عمل بحث على الاطفال اللي بيبتدوا حليب البقر بعد سنه، بعد 6 شهور، يعني تاني 6 شهور. لو ايه 30% الجي اي تي بليدنج بيزيد في حياتهم نسبه النزيف من الجهاز الهضمي، وسرطان المبايض والسكري بيزيد بنسبه 30% للاطفال اللي بياخدوا حليب بقري بعد سن ال6 شهور. الناس دي نرد عليهم ونقول لهم ايه؟ انا كده اتكلمت في ابحاث علميه، ممكن يكون مموله غلط، ممكن يكون حصل غلط من الباحثين، المراجع دي كلها كذب في كذب، ناس ما بيحبوش اللبن. طب ما تيجوا نتكلم على حاجه ما يختلفش فيها اتنين. ايه هو المصدر بتاعك الرئيسي انك تقول ده مناسب ولا مش مناسب؟ ان انا اقارنه بالمناسب. ايه اللبن المناسب يا عائله فكر تاني للاطفال وللبني ادمين؟ لبن الام. طيب نقارن لبن البقر بلبن الأم ونشوف، هنلاقي لبن الأبقار 3 أضعاف البروتين. يا ريت كده بس، ده 80% من البروتين اللي في البقر اسمه كازين، والكازين بيعمل حاجة اسمها بيتا كازو مورفين. البيتا 7 كازو مورفين ده بيشغل مورفينات المخ، يعني حاجات على زي المورفين اسمه كده، بيبقى إدمان. غير كده ده اميونو سبريسنت، ده بيوقف المناعة. الكازومورفين بيوقف المناعة. الكازين اللي في اللبن البقري ده بيخلي البقرة لما تتفطم بتكون العجل زي 8 أضعاف. أديه الطفل ده ربنا خلقه الحيوان يزيد 8 أضعاف عقبال ما يتفطم. انت ابنك هيكبر 8 أضعاف في سنة او سنتين، استحالة. فده اسمه بروتين لود، دي حاجة. تاني حاجة البروتين بتاع ربنا اللي موجود في اللبن الام اسمه واي بروتين، 90% منه واي بروتين، وده سهل الهضم وخفيف وحتى الرياضيين بيستخدموه الواي بروتين. النقطة التانية الكالسيوم اللي في البقر 4 أضعاف، الكالسيوم 4 أضعاف، الكلورايد 3 أضعاف، الفوسفات 6 أضعاف. الفوسفات والكالسيوم والبروتين والكلورايد أضعاف مضاعفة في لبن البقر. لما تديه لطفل وبيبي اللي بتقولوا خايفين على صحة ولادنا، ده بيعمل حاجة اسمها رينال لود. رينال لود يعني كل ما أخذ في الجسم وبقى في الدم، لو الجسم مش هيستخدمه لازم الكلية تطرده. بتخلي طفل عنده 6 شهور تعمل له رينال لود وتزود البروتين في جسمه وتزود الكالسيوم في جسمه أضعاف مضاعفة، وتقولوا إحنا اللي بنأذي الأطفال لما نقول محدش يشرب لبن البقر. أرجع لنقطة بعد كده، الأيودين حوالي، الأيودين في الكاو 30 مللي جرام، في لبن الأم 7، يعني حوالي 5 أضعاف اليود بتديه لطفل 6 شهور أو سنة. كل ده بيعمل الرينال لود اتكلمنا عليه. الاف دي ايه صحيح مصرحة ان لو في 750 مليون خلية صديد في لتر اللبن ده يسمح بيه طبعا، لان عندها ماستايتس، عندها التهاب في الضلع، فالصديد كده كده هيبقى موجود. فالليمت لو انت 750 مليون خلية صديد في اللبن مسموح انك تشربه. ما اتكلمتش على الهرمونات، وما اتكلمتش على ان هو بيسمن الاطفال، وان هو بيتعب البنكرياس، وان هو بيتعب الهضم، وهو سبب الاكني في الاطفال المراهقين، سبب حب الشباب، وسبب الجيوب الانفيه، وسبب ضعف حمض المعده، والتهابات الجسم المزمنه، والسمنه، والدهون الكتيره اللي بتبقى في حوالين الوسط في الاطفال. كل ده من اللبن البقري، كل ده. ولسه الناس بتقول احنا كل الابحاث تحت، احنا اللي بنقول لما نقول ان الحليب سم قاتل
لما ليه علاقه، ده ليه علاقه وثيقه بسرطان البروستاتا. في رساله تحت بيزود نمو الخلايا السرطانيه وخصوصا البروستاتا. هقول ايه اكتر من كده؟ يعني سرطان بروستاتا سمنه بيأثر على الايبيجينات او ما فوق الجينات، ليه علاقه بالديابيتس، ليه علاقه بزياده الدهون في الاطفال. انتوا منتظرين بيخلي العجل يعني 8 اضعاف. تدوا للاطفال ازاي؟ ده سم قاتل للصغيرين والكبار. لو رحت للدين، حتى حديث الرسول قال تداووا بألبان الابقار، صح كده؟ مش ده الحديث الصحيح اللي 100 واحد بعتهولي؟ طيب تداوي يعني ايه؟ يعني دواء. طيب نسبة الدواء روح لكلية صيدلة يا أساتذة زراعة. يعني ايه دواء؟ يعني تاخد بكمية قليلة مش على طول لسبب معين. ما عندنا حضرتك سم العقرب ده فيه دواء، وعندنا سم التعبان دواء، والكحول بنستخدمه أدوية في حاجات معينة الكحول. ولكن تقول للسيدات الحوامل كل يوم اشربي لبن لغايه ما يجي لها انا لسه ما كملتش. لما يحصل بروتين لود في الجسم الناس الكبيره، الحموضه لما تزيد في الجسم بسبب الالبان دي، عاوز يعادل الجسم، لازم يثبت الدم. فعشان يثبت حموضه الدم ياخد الكالسيوم من العظم يحطه في الدم. ناس كتيرة أبحاث كتيرة قالت الكلام ده غلط، ولكن الكلام بصوا الأبحاث دي هتلاقوها ممولة من مصانع وأسوشيشن بتاع بيع الألبان. لما تاخد لبن كتير في حموضة بروتينات عالية وحمض عالي، ده بيزود نقص الكالسيوم من جسمك وليس يديك كالسيوم زيادة. ارجع للنقطة بتاع الحديث، فتداووا بالابقار، خدوا من حين لاخر يمكن ليه فايدة، انما تشربوا الحوامل والاطفال كل يوم ويبقى غذاء اساسي. الرسول قال صحيح ان ده غذاء كامل طبعا، ما الطفل بيعيش عليه 6 شهور، 6 شهور لا بياكل ولا بيشرب الا لبن، طبعا غذاء متكامل. انما بعد الفطام امشي، مش غذاء متكامل. ما ينفعش تعيش على اللبن بس يعني، وما ينفعش تشرب لبن بعد اللي انا قلته ده. لبن الابل اقرب الالبان، وانا عامل حلقه عن فوائد لبن الابل، هحط لكم الرابط. اقرب لبن للبشر الابل. عندك الماعز انا ما قلتش عليه حاجه، عندك الغنم ممتاز، لا في كازين كتير ولا في جلاكتوجلوبلين حاجه كبيره كده يعني بروتينات بتزود انسداد الشرايين ولا الكلام ده كله. والدهون بتاعته بيتهضم بسهوله، ويطلع لك معزه، يطلع لك خروف، مش يطلع لك جاموسه او يطلع لك عجل. وصلت؟ لما اتحدث عن لبن الابقار ده ردي كل المصادر تحت، مش هفتح الموضوع ده تاني. انا مسؤول عن 4 مليون وعائلتهم، لن اسمح ما حييت ان يدخلهم شيء يضر. وبعدين في حاجه، ده انا وانا بدور على كتابه الحليب سم قاتل لقيت 5000 واحد رد انه مش قاتل. بصوا احنا عقليا كده، انا غلط او انت غلط. لو انا غلط الناس بطلت اللبن ما خسرناش حاجه، في مليون مانع. ولكن لو انت طلعت غلط واللبن ليه علاقه بالسرطانات وبالسمنه وبالسكر والناس دي اتضرت، يبقى انت هتستفيد ايه غير ذنب الناس دي؟ لما تمنع شيء فيه شبهة أفضل مليون مرة من إنك تقول إن حاجة فيها شبهة لا ما فيهاش شبهة واشربوه، وبعدين اللي ينضر ويفضل طول عمره يشتكي من الجيوب الأنفية وحب الشباب والانتفاخ والسمنة والسكر نوع تاني وتصلب الشرايين وسرطان البروستاتا. عقلا ودينا وعلما، دي رسالتي يا والدي. أنا لم أقصر في نقل العلم، وده شكلي الحمد لله 45 سنة ما بدخلش حليب ولا منتجات حليب بقري أو غير بقري بيتي ولا حياتي، ما باخدش أي سكر ولا حلويات، ومقلل الفاكهة إلى أقصى حد، ما باكلش جلوتين خالص، وما باكلش أي حاجة فيها جلوتين، وما باخدش أي زيوت مكررة. ده سري وسر عائلة فكر تاني ل4 مليون بني آدم اللي متابعيني وواثقين في ربنا ثم فيا، وإن لقوا التحسن في حياتهم. عشان كده شوفوا الردود على فيديوهات، وشوفوا كم من الناس اللي استفادت لما سابت الجلوتين. ملايين الناس تدافع عن الجلوتين، والألبان ملايين الناس تدافع عن الألبان، الزيوت ملايين الناس تقول زيت عافية لصحة القلب، وهو أصلا بيجيب تصلب شرايين. وصلت؟ دي رسالتي، مش هفتح الموضوع تاني. شكرا لأسلوبكم، ولولا إنه ضايق والدي أنا ما كنتش رديت، ولكن احترامنا للجميع. أدي العقل وادي الدين وادي العلم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. السلام عليكم، باي.